مضاعفات ديال هذا المرض، وكذلك علاقتها بالامراض الاخرى مثلا كمرض السكري ولا الامراض ديال الدقه ولا امراض القلب. اذا كيفاش كتطور المضاعفات ديال هذه الامراض مع انقطاع التنفس؟ كنعرفوا ان المرض من حيث ان الانسان كيتخنق في الليل كيصيب واحد الهرمونات اللي يعني كتخربق له سميتو الميليو انتيريور ديالو، وكيكون مضاعفات على بعض الامراض اللي هي معروفه وامراض مزمنه. مثلا امراض السكري كتلقى الانسان السكر ديالو ما بقاتش واخا انه متبع مزيان، ولكن السكر ما بقاتش. الانسان اللي فيه مرض القلب كتلقى انه واخا الطبيب ديالو كيعطيه ادويه ورغم ذلك ما بقاتش. ولا الطونسيون اللي كتكون ريزيستونت، يعني كنعرفوا ان 80% ديال الناس اللي الطونسيون ديالهم الضغط ديال الدم ما بقاتش واخا كياخذ الدواء، كنعرفوا على انهم 80% فيهم لابني دو سوم، يعني كيتوقفوا في التنفس. دونك هذه المضاعفات هذه خصو الطبيب وخصو المريض حتى هو يفهمها. ما حدو الدواء ديالو ما كيعطيش فعاليه، اذا كاين شي مرض اخر اللي هو كيكون معه. غالبا يعني خص الانسان يفكر والطبيب يفكر في التوقفات ديال التنفس ويسول المريض ديالو واش كتشخر ولا ما كتشخرش، واش قالوا لك كتوقف في الليل ولا لا، واش كتحس براسك عيان في النهار. اذا كان قال ليه هاد الثلاثه ديال الاسئله فكيكون عنده الحل انه يسجلوا باش يمكن له يعرف واش عنده المرض ديال التوقفات ديال التنفس، لانه الا كان غادي يداوي له المرض ديال التوقفات ديال التنفس وغادي يعاونوا باش يقاد ليه الطونسيون ديالو، يقاد له السكر ديالو، يقاد له امراض القلب ديالو.